أعطيت رسول الله والقلب خاضع ولي منك حاجات فهل أنت سامع أحبك مذ ميزت أو قبل فطرة مدحتك بالأشعار مذ أنا يافع محبك هندي وفي اللسن لكنة وأناء جار العرب والشعر ساطع أطيت رسول الله والقلب خاضع ولي منك حاجات فهل أنت سامع أحبك مذ ميزت أو قبل فطرة مدحتك بالأشعار مذ أنا يافع محبك هندي وفي اللسن لكنة وأناء جار العرب والشعر ساطع أطيت رسول الله والقلب خاضع ولي منك حاجات فهل أنت سامع أحبك مذ ميزت أو قبل فطرة مدحتك بالأشعار مذ أنا يافع محبك هندي وفي اللسن لكنة وأناء جار العرب والشعر ساطع أطيت رسول الله والقلب خاضع ولي منك حاجات فهل أنت سامع أحبك مذ ميزت أو قبل فطرة مدحتك بالأشعار مذ أنا يافع محبك هندي وفي اللسن لكنة وأناء جار العرب والشعر ساطع أطيت رسول الله والقلب خاضع ولي منك حاجات فهل أنت سامع أحبك مذ ميزت أو قبل فطرة مدحتك بالأشعار مذ أنا يافع محبك هندي وفي اللسن لكنة وأناء جار العرب والشعر ساطع.